ايه يا مدام ابو العز، متغيبه عن المنزل ليه؟ وايه صوت الدوشه اللي جنبك دي؟ انت في سوق التلات تدريب؟ بتدربي على ايه يا هانم؟ نعم انت اللي بتدربي؟ لا عاش يا كوتش. كل سنه وكل ام طيبه بمناسبه عيد الام، وبالمناسبه دي حلقتنا النهارده عن الامهات في الكوره، ولحظه تخيل لو الامهات تولوا مناصب التدريب في الكوره. كل سنة وانت طيب يا كابتن. وامك طيبه يا قلب الكابتن. عندنا النهاردة أسئلة كتيرة، وأول سؤال من أم رفايدة من كفرة هرمز، بتقول لك بقينا نشوف حكام ستات، ليه مفيش مدربين ستات؟ مساك عسل يا ام رفايده. الست بقت طياره وجزاره وعطاره، بس صعب نشوفها مدربه للاسف. مبدئيا كده كل اللعيبه عندها في الفريق هتطرد، لان الام ماشيه بمبدا اللي يضربك اضربه، فكده مش هيبقى تدريب، هيبقى اسمه تضريب. لا ده أهم حاجة في ملاعبنا الكرة النظيفة. اقول لك ايه اللي نظيفه وما تزعلش؟ لا هزعل. وبعدين اللاعب اللي هيضيع هجمه وهيقول لها مش عارف اجيبها، هتقول له لو جيت جبتها لك، لانها ام في الاول وفي الاخر. ده مش بعيد تقول له انت ضيعتها عشان طول النهار ماسك الزفت الموبايل في ايدك. طب وعلى كده هتعمل ايه لو خسرت الماتش يا كابتن؟ دي معروفة، هتطلع في مؤتمر صحفي توجه رسالة للعيبة وتقول لهم لو ما لعبتوش حلو الماتش الجاي انا هطفش منكم ومحدش هيعرف لي مكان. كده مش بتكلم اللعيبة، دي كده بتكلم عيالها. ما هي بقول لك، واللاعب اللي يغلط مش هتحدفه بالشبشب، لا دي هتحدفه بالستارز تفتح له دماغه. فالاتحاد الدولي للكورة هيبتدي يسجل حالات اصابات قبل الماتش اكتر من اللي جوه الماتش. ده كده لازم كل اللعيبة تسمع كلامها بالحرف الواحد. امال واللي مش هيسمع كلامها مش هيبقى عليه عقوبات اداريه والكلام ده هي هتكشف شعرها في ساعه فجريه وتدعي عليه، ومنه لربنا بقى. بقول لك ايه، تعالى نعمل لها اغنيه بقى عشان تدعي لنا بدل ما تدعي علينا. ست الحبايب يا لعيبه، يا اجمد من جدي وعمي، خلي الفريق ما فيهوش عيبة، دي بركة تدريبة أمي، يا رب يوليكي يا أمي، يا ست الكباتن يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة، هتعين خالتي وستي وجارتي في الجهاز المعاون، وهتفاصل في صفقات النادي ومش هتتهاون، هتذل اللي يضيع فرصه تقول له اجيبها لك، قول لي ناقصك ايه عشان تبقى زي ابن خالك، يا ربي يوليكي يا امي، يا ست الكباتن يا حبيبه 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 يا حبيبه. سناء من تفاهنا العزب بتقول لك يا كابتن، مش شرط المدربة تبقى كبيرة في السن، عندنا بنات صغيرة في السن ممكن تشتغل في التدريب. معاك يا استاذه سناء، بس المدربه الصغيره في السن دي يجي من وراها مشاكل برضه. يعني لما لاعب يغلط هتقفش عليه وتنزله ستوريز حزينه وهاشتاجات مقصوده، ولو قال لها مش بتلعبيني ليه يا كابتن هتقول له ما انت لو مهتم كنت عرفت لوحدك. شيماء الأشموني من مطوبس بتسأل يا كابتن وبتقول لك ليه عمرنا ما شفنا معلقة بنت؟ ده من رحمه ربنا علينا يا شيماء، بدل ما نسمع في التعليق حكاوي عن اكسات اللعيبه ودرجه لون شعرهم وروتين بشرتهم، دي هتبقى نمايه في كوافير لولو مش تعليق ماتش كوره. طب بمناسبة عيد الأم، لو الأم هي اللي بتعلق يا كابتن، لا ساعتها هتسيب الماتش واللعب وتتكلم على مرات خال اللاعب اللي بتخانق مع امه، وهتحكي لنا قصص عن عمة اللاعب الحربايه، ولما اللاعب يعرق اللاعب هتلاقيها بكل تلقائيه تقول له ما يصحش كده يا شباب العبوا مع بعض، دي تبقى شغلانه سودا يابا. ممكن كمان تعاير اللاعب بابن خالته اللي جاب جوان اكتر. ما تيجي تقدم البرنامج مكاني، خلي بالك بس عشان هتموت حد فينا من الضحك في مره. لا بعد الشر عليك يا كابتن، ان شاء الله عدوينا. يا رب يا عدويني. ثروت الفيمينيستاوي بيقول لك يا كابتن، الست ناجحه جدا اداريا، ليه ما نشوفش ست في لجان تخطيط كره القدم؟ تحياتي يا ثروت انت وكل اهلنا في قريه الفيمينيست. الست لو مسكت منصب اداري وعندها صفقه في لاعب ب10 مليون دولار هتقول له هم 570 الف حلوين قوي. طب ما كده النادي هيرفض طبعا. هتقول له لا يكرمنا عشان لو اللاعب ده طلع حلو معانا هنيجي ناخد منك كذا واحد ونبقى زباينك، ما تكسفناش بقى. ده مش بعيد تقول له ده انا اللي جاي لك من اخر الدوري، وهتقول له لسه واخده لاعب منك وضحكت عليها فيه. لا مش هيحصل. عارف ليه؟ لان قبل ما تجيبه هتسال عليه في منطقته وتشوف اخلاقه الاول. كده متقدم لبنتها مش لاعب في نادي. لا ولو لعب وحش هتقول له ايه؟ لسه بتفكر في النادي القديم بتاعك ولا ايه؟ وحشك
وهتطلب منه يعمل بلوك وما يتفرجش على ماتشاته. وزي ما بتتعلم من تاتا تعمل طبيخ في البيت، هتعلمها الإدارة الكروية عشان تشتغل مكانها. مش ده التوريث الكروي يا كابتن؟ بالظبط، زي اللي اتكلمنا عنه الحلقة اللي فاتت. واللي ما شافش الحلقة بتاعت التوريث الكروي يروح يشوفها دلوقتي ويعمل لي لايك وشير، ولو على اليوتيوب تعمل سبسكرايب. ولو لسه عندك أسئلة اديها لي في الكومنتات وانا هرد عليها بنفسي. كل حلقة وانتوا كرويين. باي باي.